ده اكتر موبايل اتسالت عليه الفتره الاخيره، الجالاكسي اي 57. تعالوا نعمل له انبوكسنج سوا. لسه متبرشم، دي التوب فيتشرز او اهم مميزات موجوده فيه. بسم الله. ميد ان ايجيبت. متحمسين؟ اللون يا جماعه سماوي خطير، حلوه قوي. شايفين الحته اللي بتنور دلوقتي فيها وميض كده حوالين الكاميرا؟ موبايل خفيف قوي يا جماعه. 179 جرام. بصوا الرفع رفيع جدا، 6.9 مللي. بسم الله بقى ونشيل اللزقه الجميله بتاعتنا. ملاحظات بقى اول يوم استخدام. الموبايل بقى اريح في الاستخدام في الايد، علشان مش بس مجرد خفه ورفع، لا الفريم نفسه ما بقاش حاد ورخم زي الاي 56 القديم. واكيد انتوا عارفين ان مقاومه الميه زادت وبقت اي بي 68 بدل اي بي 67. الشاشه هي اللي فارقه بشكل كبير. قصه الحواف اللي قلت في الاي 57 عن الاي 56 ملحوظه جدا جدا. هو بس لو كانت الحافه السفليه في الاي 57 قلت هي كمان، كان هيبقى خلاص ده فلاج شيب من سامسونج. وحاجه تانية لاحظتها، الموبايل حاسه سريع جدا. هل ده بفضل المعالج الجديد الاكزينوس ال 1680 ولا بفضل الواجهه الجديده ال1 يو اي 8.5؟ هنجرب الكلام ده ونشوف فرق الاداء الفعلي ما بينه وما بين الاي 56 بالمعالج الاكزينوس القديم. وانتوا عارفين ان كده كده الموبايلين ليهم 6 سنين تحديثات، فتره طويله جدا. ونجرب البطاريه اللي على ارض الواقع ما زادتش، هنشوف هل في فرق او تحسن في الاي 57. ونجرب الكاميرات والشبكات وحاجات تانية كتير. فاكيد تنزل حالا في الكومنتات وتكتب لي وتقول لي محتاج تعرف ايه عن الاي 57 الجديد عشان اركز عليه في فيديو المراجعه اللي هينزل قريب جدا ان شاء الله. فاكيد تتاكد انك تتابعني علشان تشوف كل جديد.